انت اتهمتني. هذا تدليس، اتهمتني. تدليس. انا لا، مو لا، تدليس. مقاوم، قلت لي انت مالك علاقة بالمقاومه، جاوبتك. لا، مو مقاوم انت، مو ما. لا، لا. شنو انت علاقتك بالمقاومه؟ شنو علاقتك بالمقاومه انت؟ أقول ليس الفتى من قال كان ابي، بل الفتى من قال ها انا ذا. شنو اليوم هسه احنا أنا أروح أولاد أتكلم اليوم. لا أقول تقول لك- لي انا في 70 و80. اشرف مقاومة هي المقاومة العراقية من الداخل اللي بقت في زمن صدام حسين، وانا من الناس اللي تجرعت وباقي الشباب تجرعوا. تم اضطهادنا من قبل الرفاق، كنا نروح للكليات ونعاني، كانوا يريدوننا ورفضنا. مو المقاومة البرة قاعدين ياكلون يفسفسون زين، واجوا هسه استلموا حكم وصاروا براسنا مجاهدين. المجاهد الحقيقي هو لا لا، العراقي مجاهدين اللي بقى. مجاهدين. فالمقاومة الشريفة مقاومة ابن العراق اللي بقى، مو المقاومة الشريفة اللي اجى من برا. استاذ اللي اجى من برا وراح قعد بمجلس الحكم وتولى مناصب وظل ياخذ دولارات ومزارع. ارجوك، انا ابن الداخل. وانا انا خرجت من العراق لاسباب يجوز ما تعرفها انت، لان تم اضطهادي من ناس كانوا مضطهدين بالامس.